السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الحضور، بداية أشكركم على دعوتي للمشاركة في هذا اللقاء الذي نحسبه خطوة مباركة وطيبة في الطريق نحو توحيد كلمة قوى الثورة والمعارضة، سواء في الداخل أو المعارضة السياسية التي تمارس أغلب عملها خارج الحدود، أو كلمة النشطاء المساهمين في تكوين الرأي العام سواء في الداخل السوري أو في الخارج لنصرة قضية الثورة السورية. لن أطيل الكلمة، سأتقيد بالمدة، لكن هناك نقاط مهمة أعتقد أنها مهمة يجب أن نطرحها في هذا اللقاء. أولا، الثورة تمر بتحولات، ونحن في العام الخامس للثورة أعتقد أننا نمر بتحول مفصلي وخطير جدا في عمر الثورة السورية. والثورة السورية بحد ذاتها فريدة من نوعها، لا يمكن مقارنتها بأي ثورة من ثورات التاريخ بسبب شدة تقاطعات المصالح الدول الإقليمية والدولية، وبسبب تنافر هذه المصالح في بعض المساحات أيضا. والشعب السوري بثورته البريئة، بخروجه البريء إلى الشوارع منذ بداية الثورة، لم يكن يدري أن الثورة السورية ستمر بهذه التعقيدات، ولكن يجب أن نقبل التحدي ونكون على مستوى هذه التحولات. من ضمن المعطيات، وأؤكد لكم وأعتقد أنكم تشاركوني في هذا الرأي، أن النظام أكثر انهياراً مما كان عليه في بداية الثورة. وأكبر دليل على انهيار النظام أن إيران أصبحت تظهر بشكل واضح أنها هي التي تقود المعارك، بعد أن فشل النظام في أن يكون قناع لإيران في إدارة المعارك في المدن السورية. من ضمن طبيعة هذه المرحلة المفصلية هي المبادرات الدولية أو الإقليمية، سواء التي تتحدث عن حوار معارضة أو حوار بين المعارضة والنظام، بعد أن كان مفهوم جنيف 2 هو التفاوض لنقل الصلاحيات كاملة إلى هيئة حكم انتقالي بكافة الصلاحيات الدستورية وفق التوافق المتبادل. من ضمن أيضا هذه المبادرات هي المبادرات والهدن، وآخرها مبادرة السيد دي مستورة التي تتحدث عن وقف القصف في مدينة حلب بالذات. في هذا الإطار أريد أن أذكر إخواني سواء المقاتلين أو النشطاء أو ممثلي منظمات المجتمع المدني أننا نحن عندما نتحدث عن أي مبادرة يجب أن نفكر، أن نضع في أذهاننا أن جميع المدن السورية وجميع الأراضي السورية هي تهم كل ثوري قام لإسقاط هذا النظام في أي أرض أو في أي مدينة من المدن السورية. عندما نتحدث عن حلب يجب أن نضع في أذهاننا الغوطة، نضع في أذهاننا حمص، يجب أن نضع في أذهاننا درعا، الحسكة، جميع المناطق السورية. فعندما نحن نتعامل مع أي مبادرة يجب أن يكون تعاطينا شامل لكل الأراضي السورية ولكل ما يعانيه إخواننا السوريون من قصف وتشريد وتقتيل بشكل يومي وممنهج. السيد دي مستورة عندما طرح مبادرته النظام أعلن أنه سيوافق على وقف القصف لمدة 6 أسابيع.
ليس بالضرورة أن نلتزم نحن بما التزم به النظام، ولكن يجب أن نضع في أذهاننا أن النظام كان يستخدم جميع المبادرات التي تأتي بصفة إنسانية لكسب مزيد من الوقت وليمارس مزيد من القتل الممنهج، ويصعد من الأسلوب الوحشي للقتل، سواء عندما بدأ بالقصف بالبراميل المتفجرة أو بالكيماوي أو بالاجتياح عن طريق الفصائل الميليشيات التي استجلبها من خارج سوريا عن طريق الذبح والحرق وجميع الأساليب الوحشية. الآن جميعنا يعرف أن كما الجنوب يواجه قوة إيرانية واضحة، الشمال أيضا خاصة مدينة حلب تواجه محاولة ربما الرابعة أو الخامسة لحصار حلب عن طريق هذه المرة قوى إيرانية واضحة. قبل يومين ظهر في أحد تسجيلات الفيديو هناك جماعة من الحوثيين أيضا أصبحوا يشاركون في قتال أهلنا في حلب. لذلك ربما يستخدم النظام التزامه بوقف القصف لمزيد من التصعيد بريا وبالتالي محاصرة حلب. أرجو أن تضعوا هذا في الحسبان عند نقاش هذه المبادرات. من ناحية ثانية، يعول النظام في التزامه بوقف القصف على أن يكون خرق. طبعا بعد وقف القصف ستكون هناك مبادرة لإدخال مساعدات إنسانية إلى حلب وربما الأحياء المكتظة في حلب. وجميعنا يعرف أن النظام استخدم موضوع الهدن لكي يظهر للحاضنة الشعبية أن خرق الهدن تأتي من قبل الجيش الحر، وبالتالي يوقف المساعدات الإنسانية لتقليب الحاضنة الشعبية على الجيش الحر. وأرجو أن تضعوا هذا أيضا في الحسبان. وجميعنا نعرف، ربما كان الأستاذ سمير نشار قبل يومين على أحد الفضائيات وركز على هذه المسألة، أنها أصلا حلب لا تعاني من قضية مساعدات إنسانية يمكن توفيرها عن طريق الشمال. الحدود مفتوحة. نحن أكيد نحتاج أن يكون جميع أهلنا في حلب تغطى جميع احتياجاتهم المادية والإنسانية الطبية والتعليمية، ولكن ربما يكون في هذا التزام النظام بوقف القصف وبالسماح للمساعدات نفس اللعبة التي مارسها في حمص وفي الغوطة. أرجو أن تضعوا هذا في الحسبان. بالنسبة لنا مبادرة ديمس، أولا ظهر في الإعلام قبل يوم أو يومين أن الائتلاف تخلى عن هدف إسقاط النظام، وجرى توضيح من قبل الائتلاف أنه أبدا بالنسبة لنا حتى الوثيقة المبادئ السياسية التي أصدرناها أهم مادة فيها إسقاط رأس النظام وجهاز النظام الأمني تمهيد لأي حل سياسي. هذا نحن مصرون عليه، ولا يوجد أي تنازل في سقف الائتلاف في أي حوار بين الائتلاف والمعارضة أو أي عملية تفاوضية مستقبلية مع النظام. المسألة الثانية، أرجو أن تضعوا أيضا في الحسبان أن باقي المناطق كما ذكرت، منطقة الغوطة ومنطقة حي الوعل خاصة في حمص وبعض المناطق في الشمال وفي الجنوب، كلها يجب أن تكون مندرجة تحت أي مبادرة إنسانية، سواء في إيصال المساعدات الإنسانية أو في وقف القصف. والجميع يعلم أن النظام لم يلتزم في مبادرة وقف القصف بعدم إطلاق النار على الأهالي المحاصرين. فهو عندما
يقول أنه التزم بوقف القصف يستخدم هذا غطاء لمزيد من التصعيد على الأرض. أرجو أن تضعوا هذا أيضا في حسبانكم. لا أريد أن أطيل عليكم، الوقت ربما لا يتسع، ولكن الائتلاف سيكون من ضمن الفريق، أو أرجو أن يكون من ضمن الفريق الذي سيشكل للتعامل مع أي مبادرة، سواء مبادرة ديمستورا أو مبادرات أخرى. نعرف أن هناك مبادرات في بينها وبين السيد ديمستورا قنوات، مبادرة الحوار الإنساني أيضا ربما قريبة جدا من طرح السيد ديمستورا. هناك مبادرات أخرى، مبادرة أوسلو، نتكلم الآن عن قرطبة، هناك مبادرات في مصر وفي موسكو وغيرها. سأرجو أن تكون هذه اللجنة الشاملة لقوى الثورة والمعارضة في سوريا جميعها، ونتحدث بلغة واحدة وبموقف واحد، وأن نعود جميعا كما كانت في بداية الثورة، الشعب السوري واحد وإيد واحدة. وشكرا.